الشيطان الرجيم Mana ya भैया? बुला बुला بسم الله Hasan. من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر فمن أتى البيت عمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله صدق الله العظيم. Bisa. Bisa nggak pakai lo jahil.